التهاب اللفافة الأخماصية. في أسفل قدمك يوجد رباط ليفي سميك يمتد من عظم العقب إلى الأصابع. يسمى هذا الرباط اللفافة الأخماصية. يعمل كممتص طبيعي للصدمات وداعم لقوس القدم. نظرا لأن اللفافة الأخماصية لها قدرة محدودة على التمدد بسبب افتقارها للمرونة، يمكن أن تحدث تمزقات صغيرة فيها عندما يكون الضغط على قوس القدم أكبر من اللازم. يمكن أن يؤدي التمدد والتمزق المتكرر إلى تهيج والتهاب اللفافة. يمكن أن يسبب التهاب اللفافة أيضا مناقير في العقب، وهي عبارة عن رواسب كلسية صغيرة تسبب بروزا عظميا في الجزء السفلي من عظم العقب. المناقير نتيجة وليست سبب. وجودها يدل أن التهاب اللفافة الأخماصية موجود منذ فترة طويلة. غالبا ما يتطور المنقار كرد فعل الجسم على الشد المزمن الناتج عن سحب اللفافة الأخماصية لعظم العقب عند مرتكزها. الأسباب وعوامل الخطر. في معظم الحالات يتطور التهاب اللفافة الأخماصية دون سبب محدد، ومع ذلك هناك العديد من العوامل التي يمكن أن تجعلك أكثر عرضة للإصابة. الأشخاص الذين تتراوح أعمارهم بين 40 و70 عاما هم الأكثر عرضة للإصابة بالتهاب اللفافة الأخماصية، كما أنها أكثر شيوعا بين النساء مقارنة بالرجال. يمكن أن تساهم الأنشطة التي تسبب ضغطا كبيرا على العقب واللفافة الأخماصية كالجري لمسافات طويلة في حدوث الإصابة. المشي حافي القدمين خاصة على الأسطح الصلبة كالبلاط مثلا. أنت أيضا معرض لخطر الإصابة إذا كان لديك وظيفة تجعلك تقف على قدميك لوقت طويل، كأن تكون معلما على سبيل المثال. ارتداء أحذية غير مناسبة ذات نعل رقيق أو غير مناسب، أو لا تقدم دعما كافيا لقوس القدم، أو ارتداء الأحذية ذات الكعب العالي يمكن أن يؤدي إلى التهاب اللفافة الأخماصية. تكون أكثر عرضة للإصابة إذا كنت تعاني من زيادة الوزن أو السمنة بسبب زيادة الضغط على اللفافة الأخماصية. إذا كنت تعاني من مشاكل هيكلية في القدم كالقدم المسطحة، في هذه الحالة تنهار الأقواس وتستطيل القدم. هذه الاستطالة غير الطبيعية تؤثر على طريقة توزيع الوزن عند الوقوف والمشي، وتسبب ضغطا زائدا على اللفافة يؤدي إلى التهابها. التهاب اللفافة الأخماصية شائع بين النساء الحوامل، خاصة في الثلث الأخير من الحمل. الأعراض: ستشعر بالألم على الجانبين أو إلى الأمام من الجانب السفلي للعقب. عادة ما يكون الألم أسوأ عند الخطوة الأولى بعد الاستيقاظ في الصباح أو بعد الجلوس لفترة طويلة. يميل هذا الألم إلى التحسن مع الحركة، ولكنه يزداد سوءا مرة أخرى بعد قضاء وقت طويل على قدميك. التشخيص: يشخص طبيبك التهاب اللفافة الأخماصية من خلال السؤال عن أعراضك وإجراء فحص سريري دقيق. سيقوم بفحص قدمك لتحديد مكان الألم والتأكد من أن الألم ليس نتيجة لمشكلة أخرى فيها. سيجد إيلاما بجس أسفل العقب، كما أن ثني الأصابع والقدم ظهريا سيزيد الإيلام سوءا. قد يكون من الضروري إجراء أشعة سينية للتحقق من عدم وجود أي شيء آخر قد يسبب ألم العقب، كوجود كسر مثلا. يظهر المنقار في عظم العقب بالأشعة السينية في حال وجوده. العلاج: نظرا لأن التهاب اللفافة الأخماصية غالبا ما يكون نتيجة للإجهاد، فقد يكون هناك حاجة إلى فترة راحة طويلة للسماح للالتهاب بالزوال. هذا يعني تجنب الجري والرياضة والمشي لمسافات طويلة والوقوف لفترات طويلة لمدة 6 أسابيع على الأقل. يمكن أن تساعد مضادات الالتهاب اللاسيرويدية NSAIDs في تخفيف الألم والالتهاب. يمكنك وضع كيس من الثلج على القدم المصابة للتقليل من التورم والالتهاب والألم. يجب تطبيقه كل 2 إلى 3 ساعات لمدة لا تزيد عن 20 دقيقة في المرة الواحدة. يمكن أن تساعد دحرجة قدمك على زجاجة ماء باردة أو مجمدة أيضا في تهدئة الألم المصاحب للالتهاب. خفف وزنك إذا كنت تعاني من زيادة في الوزن. تجنب المشي حافي القدمين على البلاط والأرضيات الصلبة، خاصة في الصباح، لأن ذلك سيضر باللفافة الأخماصية ويقلل من فعالية العلاج. اشتري أحذية بكعب منخفض إلى متوسط ونعل سميك وتبطين إضافي ودعم جيد لقوس القدم. يمكنك أيضا تجربة حشوات الأحذية التي تخفف الضغط عن اللفافة الأخماصية وتوزعها بشكل متساوي حول القدم. يمكن للتمارين المنزلية البسيطة أن تمطط اللفافة الأخماصية ووتر آشيل وعضلات الساق، وبالتالي تساعد في تخفيف شدة الأعراض. العلاج الطبيعي جزء أساسي من العلاج. يستخدم المعالج التدليك وتمارين التمطيط وتقوية اللفافة الأخماصية ووتر آشيل وعضلات الساق. وقد يستخدم أيضا العلاج بالأمواج الصادمة خارج الجسم،
الذي يتضمن تطبيق موجات نبضية على العقب لبضع دقائق 3 إلى 4 مرات في الأسبوع، سيؤدي ذلك إلى تحريض الشفاء في اللفافة المصابة، مما يؤدي إلى تقليل الالتهاب والألم. يمكنك استخدام جورب ستراسبورغ والجبائر الليلية. جورب ستراسبورغ عبارة عن جورب مع شريطين قابلين للتعديل يمتدان من الأصابع القدم إلى أسفل الساق، والهدف منه هو تطبيق شد على اللفافة الأخمصية طوال الليل، بحيث يشعر المريض بألم بسيط أو لا يشعر بأي ألم في الصباح. سيطلب منك ارتداء الجورب لمدة 6 ساعات على الأقل في الليل. الجبيرة الليلية تشبه إلى حد بعيد جورب ستراسبورغ وتخدم نفس الغرض، ولكن ارتداءها غير مريح إطلاقا في الليل، ويوصى به عادة ما بين شهر إلى 3 أشهر. لهذا السبب يفضل معظم الناس ارتداء الجورب. باستخدام التصوير بالأمواج فوق الصوتية يمكن حقن البلازما الغنية بالصفيحات BRB المأخوذة من دمك. يتم حقن BRB في العقب ضمن اللفافة الأخمصية، وبالتالي إطلاق عوامل النمو في المنطقة، مما يحرض عملية الشفاء. إذا بقي الألم شديدا على الرغم من الإجراءات السابقة، فقد يلجأ طبيبك إلى حقن الكورتيزون. قد يخفف الكورتيزون الألم لعدة أسابيع، ولكن ضع في اعتبارك أنه لا يعالج السبب الجذري للالتهاب، ويجب تكراره كل بضعة أشهر. لا ينصح بأكثر من حقنتين إلى 3 حقن، لأنها يمكن أن تضعف اللفافة الأخمصية وربما تتسبب في تمزقها. إذا استمر الألم الشديد على الرغم من العلاجات المحافظة، أو إذا استمرت أعراضك لمدة 6 أشهر أو أكثر، أو إذا أصبح ألمك محددا لنشاطك وقدرتك على العمل، فقد يكون العلاج الجراحي هو الحل الأخير. العلاج الجراحي: في حال كنت تواجه صعوبة في سن قدميك ظهريا بسبب عضلات بطة الساق المنكمشة، فقد يوصي طبيبك بتطويل عضلات الساق لزيادة حركة الكاحل والتخلص من الضغط الواقع على اللفافة الأخمصية. أما إذا كان لديك مجال حركة طبيعي في الكاحل، فقد يوصي طبيبك بإجراء ما يسمى بتحرير اللفافة الأخمصية. في هذه الجراحة يتم قطع اللفافة جزئيا لتخفيف التوتر فيها، وإذا كان لديك منقار عظمي كبير فسيتم إزالته أيضا. يمكن إجراء هذه الجراحة بالمنظار، ولكن الجراحة المفتوحة أسهل. التعافي والتأهيل بعد الجراحة: توقع تركيب جبيرة لمدة 2 إلى 3 أسابيع بعد الجراحة لمنع تحميل وزن على القدم. عادة ما يتعافى مرضى الجراحة المفتوحة تماما خلال 6 إلى 10 أسابيع، بحيث يمكنهم المشي بشكل جيد وبدون مساعدة. وغالبا ما يتعافى مرضى الجراحة التنظيرية بشكل أسرع، فقد يتمكنون من المشي بشكل طبيعي بعد 3 إلى 6 أسابيع. لن تتمكن من الجري أو القفز لمدة 3 أشهر بعد الجراحة.